السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد الوصفة، جبت لكم كيك بحجم عائلي في المقلة، شي حاجة اللي واعرة في المذاق، معلك وهشيش والبنة، يا سلام رائع في المذاق. سهل وسريع في التحضير ديالو. غادي نوجدوه في المقله ديال الخبز، هو كيجي بحال البسبوسه ولكن هذا شي حاجه اللي مغايره، والمذاق ديالو يا سلام كيجي بنين بزاف. كنتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. الا كنتو اول مره كتشاهدوا الفيديو كنقول لكم الف مرحبا بكم في القناه، فضلا وليس امرا خليو لي لايك للفيديو واشتراك في القناه، والف مرحبا بالناس الجداد واللي داخلين القناه. شكرا على المتابعه، وبلا ما نطول عليكم بسم الله على بركه الله. المهم هنايا عندي التفاح، المهم هنا هذا اللي كتشوفوا معايا دابا دايره في القرعه. كاينه الطريقه ديالو الا بغيتو تدخلوا للقناه غادي تلقاوها كيفاش نحتفظوا بالتفاح لمده طويله، كيبقى عندك حتى العام، ما كيخسر ما حتى شي حاجه. هنايا جبدته من القرعه كما شفتوا معايا، درت واحد الكميه تقريبا 3 ديال التفاحات الكبار. الا كانوا عندك حبات صغار كدير 4 ديال الحبات. كندير معاهم سكر سنيده 3 المعالق حتى 4، ومعلقه صغيره ديال القرفه. وغادي ناخذ هاد المقله غادي نديرها فوق البوطه، وغادي نخليها على عافيه اللي كتكون مهيله حتى كيبان ليا هذاك التفاح بدا كيطلق داك الماء ديالو وبدا كيتحسن. ومن بعد ديك الساعه راني زدت عليه واحد المعلقه صغيره عامره ديال الزبده وخليته بقى كيتعسل فوق البوطه. المهم هنا صايبته خليته كيرتاح يبرد، وغادي ندوزو للوصفه ديالنا. غادي نوجدوها ساهله بزاف. هنا خديت واحد البرتقاله، غسلتها من طبيعه الحال مزيان، وحكيت هذيك القشره ديالها بواحد الشيطه حتى تنطفات، وحكيت هذيك القشره او بشرتها في هذا البول. ومن بعد ديك الساعه درت نص كاس سكر سنيده. الحلاوه كتبقى على حسب الذوق، ممكن ديروا قل ممكن تزيدوا. وهنايا درت رشيشه ديال الملحه. وغادي ناخذوا كاس ونص عامر من عصير برتقال، كاس ونص من عصير برتقال اللي يلا عاد عصرته، ومع نص كاس من زيت نباتيه. وصفتنا اليوم غادي تعجبكم ان شاء الله. الا جربتوها بهذه الطريقه فعلا كتستحق التجربه، كتجي زوينه بزاف. دائما كنحاول نقلب لكم على الوصفات اللي كيكونوا ساهلين، واهم شيء يكونوا زوينين لا في الشكل ولا في المذاق. وصفتنا اليوم شي حاجه زوينه بزاف. المهم هنا بعد ما درت هاد المكونات غادي نجيب هذاك العصير اللي عصرت. الكاس الكبير هو اللي عبرت به دابا السوائل، هو اللي عبرت به العصير فاش عصرته. كاس ونص اللي كنت دايره في هاد السلافه هذه اللي شفتوا معايا دابا. غادي نخلطوا بسم الله على بركه الله، غير على حساب هذيك السكر سنيده حتى كنحسوا بها بدات كذوب. هنايا عندي 2 معالق ديال الحامض و2 معالق ديال الماء اللي كنت دايره في الكاس. الحامض عصير الليمون الحامض. من بعد كنديروا هنا 3 المعالق ديال الكوك، وكاس ديال السميده الرقيقه، 2 خمارات ديال الحلوى كل كيس من وزن 8 غرام. ومن بعد غادي نزيدو كاس ديال ديال دقيق الفينو، هكاك نيت كاس ديال دقيق الفينو وكاس ديال السميده الرقيقه. وغادي نزيدو واحد شويه ديال الدقيق. هانتوما معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تستافدوا من كاع المراحل. هذا اللي كتشوفوا دابا الاول، الكاس الاولاني درتو ديال السميده، وهذا الفينو اللي كيكون رقيق مغربل من طبيعه الحال، والسميده كذلك كتكون مغربله. وغادي نخلطو بسم الله على بركه الله واحد شويه. ومن بعد ديك الساعه غادي نضيفو الدقيق اللي كيكون عندي مغربل. غادي ناخذ لكم بالمعلقه وغادي نقول لكم بالضبط شحال من معلقه ديال الدقيق اللي كنزيدو. بسم الله، 2 3 4 المعالق. معلقه ما كتكونش كبيره كاع بزاف. وغادي نخلطوا الخليط على حساب داك الدقيق مع المكونات اللي درنا في الاول حتى كيتخلط عندي هذا الخليط. وصفه سهله وسريعه في التحضير ديالها، رائعه في المذاق. مكوناتها جد بسيطه، متوفره في اي بيت، تحصلي على ما شاء الله وصفه اللي اكثر من رائعه بحجم عائلي. تقدميها لضيوفك، تقدميها لعائلتك. صافي هنا من بعد ما خلطت الخليط كيرجع بحال هذا الشكل هكا.
هنا سبق لي دهنت هاد المقله، المهم المقله متوسطه باش يكون العبار هو هذاك. سبق لي دهنتها بالزبده ورشيت عليها بالسميده الرقيقه، كنفرغ فيها الخليط بحال هاد الشكل هكا. ومن بعد ديك الساعه غادي نجيبو هذاك التفاح اللي درتو كيتعسل، وغادي نذكر لكم المكونات اللي درت معاه. كتجي واحد الحشوه اللي فنه زوينه ومعلكه بزاف بزاف، ووصفتنا راها فعلا كتجي زوينه ديال تحميره الوجه. راه من المكونات البسيطه كتجي شي حاجه اللي زوينه بزاف. صافي هنا غادي نوزع هذا الخليط في المقله كما شفتوا معايا حتى كيتقاد باش ما تبقى بلاصه طالع فيها الخليط وبلاصه رقيق فيها. عاد ديك الساعه كندوز لهاد التفاح اللي وجد عندي. شوفوا ما شاء الله كيفاش رجع اللون ديالو بني. هنايا زدت عليه رقائق اللوز، وزدت عليه 4 المعالق ديال العنب المجفف او الزبيب، وجوج معالق ديال كاوكاو اللي كان محمر عندي في الفران. ومهم طحنت واحد شويه خليته مهرمش، ما ديروش منيل. كنخلط الخليط مزيان مزيان مع بعضياتو، هذاك الزبيب مع التفاح اللي عسلت وكاوكاو حتى كيرجع، واللوز افيلي حتى هما دوك رقائق اللوز درت منهم واحد شويه. المهم الخليط فاش تيتخلص كيرجع بحال هذا الشكل هكا. ومن بعد ديك الساعه غادي ناخذو غادي نوزعو من فوق هاد الخليط اللي درت في المقله بحال هذا الشكل هكا. المهم كنحاول نقادو هكا. ما شاء الله كيكون هذاك الخليط كميه لا باس بها، وكيجي زوين فوق هاد من الفوق ديال الوصفه ديالنا. ملي كطيب راه كتجي معلكه وكتجي زوينه بزاف بزاف. صافي هنايا كي كديروا الخليط ملي كتساليو كتهبطوا واحد شويه بيديكم باش ما يجي طالع الفوق. الفران في هاد الاثناء راني درتو كيسخن، غير كنسالي هاد الخليط من الفوق هذا من الفوق ديال الخليط الاولاني اللي درت في السميده، وكندخل الوصفه ديالي الفران وكتخرج على هاد الشكل هكا. يا سلام كتجي محمره وهشيشه ومعلكه بهذاك المكونات اللي درنا، داك الزبيب مع التفاح كيعطي واحد المذاق اللي يا سلام كيجي زوين بزاف. المهم هنايا بعد ما طابت خرجتها من الفران خليتها حتى بردات، سقيتها بواحد المعلقه ديال العسل كان عندك طبيعي من الاحسن، المهم على حساب داكشي اللي متوفر عندك في البيت او في دارك. وعاد ديك الساعه خديت واحد شويه ديال الكراميل ودرت به خطوط هكا كتكون رقيقه باش كتعطي واحد الشكل اللي هو زوين من الفوق ديالها ديال الوصفه ديالنا. وهنايا قطعتها معكم وشوفوا معايا النتيجه. قلت لكم وصفه ديال اليوم زوينه زوينه بزاف. وهذا هو الشكل ديال وصفتنا للنهار اليوم. كتجي رائعه في المذاق ولا في الشكل ديالها، سهله وسريعه في التحضير ديالها. وتنغير شويه من الكيك اللي كيكون في المول العادي كنديرو هكا في المقله بحجم اللي هو عائلي. وحتى المكونات كما شفتوا معايا راه مغايره، كيجي زوين وهشيش كيذوب في الفم. وكنتمنى وصفه اليوم اللي قدمت معكم تنال الاعجاب ديالكم وتفاعلوا مع الفيديو. فعلا كيستحق التجربه، الوصفه راها زوينه واقتصاديه وسهله بزاف بزاف. وهذا هو الشكل ديالها عن قرب، غير جربوها بعينيكم مغمضين، فعلا كتجي رائعه في المذاق. وهنايا بعد ما شفتوا معايا الصوره ديال الوصفه ديالنا. كنتمنى الفيديو يعجبكم، الوصفه كذلك تجربوها ان شاء الله. غير جربوها راه كتجي زوينه زوينه بزاف. هنا كنقرب لكم الصوره عن قرب باش تشوفوا معايا كيفاش كتجي. راه كتجي واحد التعليكه من الفوق هذوك المكونات اللي درنا ديال التفاح والزبيب ورقائق اللوز وكاوكاو داكشي المهم كيتخلط وكتجي واحد التعليكه من الفوق ديال هذا الكيك. وكيجي بنين بزاف بزاف، تقدميه لعائلتك لضيوفك بالصحه والراحه، سهل واقتصادي. كنتمنى وصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه، تخليو لي لايك الفيديو. السلام عليكم.